بصي هو جاي مجذوب على طفل ايه؟ عارف يعني. على الشكل. بيحب هو عارف اشكالها يعني. اه. انت عارف اشكال الجيلي كولا بتحب ايه؟ عايز ايه؟ بتحب ايه؟ لا قول بتحب ايه؟ ت تحب الكولا؟ عايز كم واحدة من دي؟ ماشي. اهو بيحب الحاجات يعني اللي مثلا حاجات المزة. فيها خلاص ماشي. احط لك 2 من دي ولا ايه؟ من دي البطيخة دي. عايز ايه تاني؟ دولفين ولا الدودة؟ ايه تاني؟ خلاص كده انت خدت المحل كله. ايه؟ من دب. قلت لك ايه تاني؟ خلاص كده؟ طب استنى روح لعم عاشور. ده انا همسكك. ايه ده بس؟ ده 31.